بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر صغیر از باب فتح یفتح. فتح یفتح فتحا فهو فاتح وفتح یفتح فتحا فذاک مفتوح. لم یفتح لم یفتح لا یفتح لا یفتح لن یفتح لن یفتح لیفتحن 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 لیفتحن. الامر منه افتح لتفتح لیفتح لیفتح والنهی عنه لا تفتح لا تفتح لا یفتح لا یفتح. والظرف منه مفتح مفتحان مفاتح مفاتح. والآلة منه مفتح مفتحان مفاتح مفاتح مفتاحة مفتاحتان مفاتح مفاتحات. والكبرى منه مفتاح مفتاحان مفاتيح مفاتيح مفاتيحة. أفضل تفضيل للمذكر منه افتح افتحان افتحون افاتح افاتح. والمنص منه فتحا فتحیان فتحیات فتح فتحا. فالتاج منه ما افتحه وافتح به فاتح فتحت.